البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي رنوشة بيوتي. اليوم ان شاء الله الفيديو غيكون على شركة افون اللي بزاف البنات كيشرو منها منتجات، وهي معروفة كأنها شركة عالمية ماشي غير في المغرب، ففي الدول العربية كثيرة كنت كناخد منها. يعني كانوا كيعجبوني بعض المنتجات فيها وكناخدهم ديما. فمن بعد جات فرصة انني نقدر نتقيد معهم ونستافد من بعض العروض. يعني كاين بعض العروض خاصة الا كنتي مقيده معهم، عكس انك الا كنتي كتشري غير عادي. فمن ضمن هاد العروض هادي كاين واحد النسبة مئوية اللي كتنقص لك من الثمن ديال الكوموند ديالك. يعني ما عرفتش كيفاش نشرح بالضبط، ولكن في حالة خديتي واحد المجموعة ديال المنتجات ووصلتي لواحد واحد المبلغ معين، كيبداو ينقصوا لك من الثمن ابتداء من 23% وكتقدر توصل حتى ل 35%. فبالنسبه للبنات اللي كيتقداو من افون كياخذوا ديما واحد الكميه شويه كبيره وهذا، كنظن غادي تجيهم مزيانه. داكشي علاش قلت علاش لا ما نشاركش معكم حتى هاد الطريقه كيف سبق وشاركت معكم كيفاش كنتقدى من فانسي، واليوم ان شاء الله نشارك معكم كيفاش كنتقدى من افون. فغادي نشرح لكم شويه اكثر على كيفاش تستافدوا من النسبه باش ينقصوا لكم اكثر. فهنا غادي نجي لهاد الجدول اللي هنا. ففيما كدير واحد الكوموند اللي كتراوح ما بين 300 درهم وتقريبا 1200 درهم، كتنقص لك 23%. يعني الا درتي واحد المبلغ، خديتي واحد المجموعه ديال المنتجات من الكتالوج، وصلتي لواحد المبلغ اللي هو 300 درهم مثلا، فداك 300 درهم غادي ينقصوا لك منها 23%. يعني بالعود ما غتخلصي ديك 300 درهم، غتخلصي غير 131 درهم. يعني هذا غير كمثال. في حاله مثلا وصلتي كاع لديك 1200 درهم، فبعوض ما غتخلصي ديك 1200 درهم بالضبط، عفوا 1999 درهم. يعني 1999 درهم تاني غادا تاخدي غير قل من 23%. فمن الاحسن توصلها مثلا لديك 1000، غتزيدي شي حاجه بحال هكا باش تكملي 1200، غتولي تاخدي قل من 30%. يعني ما بين 1200 درهم حتى 1800 درهم، 899 درهم 30%. ولا فتي 1900 درهم راه عندك 35%. اما بالنسبه لاي حاجه عندها علاقه سوا بالاكسسوارات او السيكان او بساطم ولا داك النظارات الشمسيه او بزاف الحوايج اللي كاينين عندهم، هادوك ديما كتاخديهم بقل ب 23%. يعني هادشي في حالات كنتي مقيده معاهم. بالنسبه للبنات اللي غيبغيو يتقيدوا، فانا نخلي لكم الرقم ديال البنت اللي قيداتني حتى انا نخليها لكم لتحت في باغ دانفو، ولا غنحط لكم في شي بلاصه هنا في الفيديو تواصلوا معاها. فكيف شرحت هنا اكثر، راه هاد زعما البنات اللي مولفين كياخذوا بحال انا كنبغي الروايح، كناخذ جوج هنا جوج هنا بحال هكا، كتجيني استفاده زوينه. كنظن ان الفيديو واضح. فمن 300 درهم حتى 1999 درهم عندك 23% قل، من 1200 درهم حتى 1899 30% قل، ومن 1900 درهم للفوق عندك 35%. بالنسبه للبنات اللي يلا يبغيو يتقيدوا، فعندكم واحد الفرصه زوينه، هي انكم في هذيك 6 شهور الاولى على حسب العين ديالي، في ديك ما بين المهم ايام الاولى في 6 شهور الاولى، يعني غادي تكوني مثلا الا حطيتي واحد لاكوموند. بالنسبه للبنات اللي باغيين يخدموا زعما باغيين يديروها كخدمه ويخدموا مع هاد الشركه اللي هي شركه افون، ف الا خديتي 700 درهم في كل كوموند، يعني 700 درهم او اكثر، فغتستافدي من وحده من هاد المنتجات اللي كاينين هنا. ماشي بالضروره وحده، يعني تقدر جوج ثلاثه، مهم هاد المجموعه ديال المنتجات اللي كتشوفوا فيها هي هنا.
فيها عطور، فيها دي شامبوان، فيها ميك اب، اكرون، بيبي كريم. المهم كاين بزاف ديال المنتجات. غتستافدوا كل مره بجوج 3 المنتجات على حسب ديك 6 شهور. كل مره كيعطيوك واحد الحاجه حتى كتكملي هاد المجموعه غير ب 19 درهم، يعني بواحد الثمن رمزي. ابار العروض اللي كيكونوا عندهم، يعني تقدري مثلا دوزي 300 اولا 500 درهم وتاخدي مثلا واحد العطر ولا شي حاجه بحال هكا ما بين 9 10 حتى ل 20 درهم بحال هكا، مواعن شي حاجات بحال هكا، يعني كيكونوا عروض زوينه. وغادي يستافدوا منها البنات بزاف، سورتو مع هاد الحجر ومع هاد الظروف اللي وصلنا لها في هاد لا بيريود هادي. فالناس كنظن بانهم غيحتاجوا لواحد المدخول اضافي، فعلاش لا ما ياخذوهاش كخدمه. وي الله يسهل على كل واحد ان شاء الله، علاش لا كل واحد يتقدم فيها اكثر. وتبداو نتوما تقيدوا بنات ما عرفتش انا، تقدروا يعني كاين بزاف اللي غيقدر يستافد منها، سورتو الناس اللي جالسين غير في الدار. فتقدروا تستافدوا من هاد العروض بحال هكا ومن بحال هاد الشركات. فانا حاولت انني نعطيكم لمحة بسيطة على هاد الشركة اللي هي شركة افون، وغنشرح لكم اكثر في السيت كيفاش تبغيو دوزو. حتى بالنسبة للبنات اللي يعني ديجا مقيدين وبغاو يعرفوا كيفاش يدوزوا لا كوموند، ولا محتاجين هكا شي ياخذوا الكتالوج ولا هذا، نوريهم كيفاش يديروها. فخليكم معايا في الفيديو. وبالنسبه للبنات اللي بغاو يتقيدوا غنخلي لكم رقم الهاتف ديال البنت اللي بغيتو تقيدوا، غنخليه لكم في صندوق الوصف، وغادي نكتبوا لكم في شي بلاصه هنا. اذا البنات فغتجيو لجوجل عادي، غادي تكتبوا افون ماروك، هي غيطلع لكم هاد لاباج، وغتدخلوا لافون ماروك السيت اوفيسيال ديالهم. انا غنخلي لكم حتى اللين في الباغ دانفو، يعني في صندوق الوصف. فهنا كيف كتشوفوا انا ديجا غادي الا خرج لكم بحال هكا بالفرنسي وبغيتو تردوا بالعربيه، غتجيو لهاد البلاصه هنا في القنت، غادي توركوا عليها توركوا على العربيه، غادي يطلع لكم بالعربيه. انا ديجا حليت هنا بالعربيه. وغتجيو لهاد البلاصه هنا تسجيل الدخول فوق، ها هي مكتوبه في هاد البلاصه هنا. وغتديروا الرقم ديال الحساب ديالكم وكلمه المرور، هادو غادي تعطيوهم للبنت اللي غادا تكون اللي غادا تقيدكم، هي اللي غتعطيكم هاد الكود وهاد كلمه المرور. بالنسبه لكم البنات الا بغيتو تقيدوا راه ما غتحتاجوا حتى حاجه، وماشي خاصكم ضروري دوزو شي كوموند ولا شي حاجه باش تقيدوا، فغير لا كارت ناسيونال ديالكم وغادي تقيدكم، يعني ما غتحتاجوش شي حاجه اللي كثيره بزاف. هنايا غادي ديروا رقم الحساب وكلمه المرور، هادو غادي تعطيهم لكم هي من بعد ما تقيدوا غيخرجوا لكم. فانا غادي ندخل باش نوريكم اكثر اللي مقيد ديجا وباغي غير يعرف كيفاش يدوز لا كوموند. فالبنات اول ما غادي تدخلوا اكيد غتطلع لكم بونجور على حسب السميه ديالكم والكنيه ودا هذا. فبالنسبه اللي باغي يدوز لا كوموند غادي يجي لهنا سيزير اون كوموند، غادي يدخل، غادي دير سيزير اون كوموند، يعني تختار شنو باغي دير في لي كود وكذا. وغتبدا هنا في هاد البلاصه بالضبط، غادي تدخل الكود ديال اي منتوج بغيتي. فماشي بالضروره تحتاج تكون عارف، بحال مثلا غادي ندير انا اي كود عندي هنا. اذا هاد الكود ما بقاش، غنحاول نشوف لكم شي كود ديال شي حاجه. فمثلا البنات غندير الكود الاول اللي درت كنظن غلطت فيه، فغندير مثلا هنا 19. اذا مثلا هنا هي طلعت لي مثلا هذا واحد الكوفر ديال باك كادو ديال اتراكسيون، هي واحد العطر اللي زوين عندهم بزاف في لا كونتيتي. يعني هنا بالنسبه للكميه شحال بغيتي، مثلا 2 3 1 على حسب كل واحد شنو غيدير، كتختار شحال بغيتي. من بعد كتجي لهنا البلاصه، هاد البلاصه هنا كاين باك 3 بروشور، مثلا الا بغيتي 3 ديال لي كاتالوج بالنسبه للبنات اللي بغاو يخدموا معاهم. فهنا كطلبي لي كاتالوج غادي يجوك مع لا كوموند.
وكاين واحد من غير الكاتالوج كاين الفلاير هو داك البروشور ديال لا كومباني كيكون واحد خاص بك نتي اللي كتكوني مقيده، يعني فيه بعض العروض اللي اكيد غيكونوا قل من الكاتالوج اللي نتا تقدري تستافدي منهم. فمن بعد غندي مثلا غادي ندير هنا واحد، ندير هنا واحد باغ اكزومبل، يعني كمثال انا هاد الكوموند ما غندوزهاش غير باش نوريكم. وغتجي وغديري اونغيستري لا كوموند. اذا هنا دابا تقدري تدخلي وحده اخرى الا بغيتي. هنا لا كوموند راها تونغيسترات. اذا هنا غديري فوار لا كوموند هاد البلاصه اللي هنا، غطلع لك اشنو كومونديتي. ها نتوما هي الباك اللي دوزت مثلا، وهادو دوك لي بروشور فهكذا. وغتجي غديري ميتر اجور لا كوموند، ومن بعد غديري كونفيرمي لا كوموند. ولكن البنات ملي غادي ديري ميتر اجور لا كوموند غادي تجي غطلع لك واحد النقيطات هنا، سواء طلعت لك حمراء خضراء ليمونيه على حسب اشنو كاين في ستوك. الا كانت خضراء يعني المنتوج اللي طلبتي راه كاين في ستوك، طلعت حمراء راه ما بقاش في ستوك يعني تقدري تمحيه. بالنسبه لطلع مثلا في داك ما عقلتش بزاف واش الاصفر ولا في البرتقالي، المهم كيعني بان تقريبا راه ما بقاش، يعني بحال قلتي راه ما كاينش، يعني غتلقاي واحد الكميه قليله ولا ما بقاش. فالحمراء وهذاك البرتقالي كما ما كنظن هي نفس الحاجه تقريبا، يعني راه ما بقاش. فخاص تكون ديك النقطه خضراء يعني راه كاين باش تكوموندي. كنظن لحد الساعه هادشي اللي شرحت كامل مفهوم. كاين طريقه اخرى الا بغيتي دوزي لا كوموند غنرجع نوريها لكم من الاول. الطريقه الثانيه هي ملي كتكوني ديجا داخله للحساب ديالك كتجي كديري هاد البروشور هنا. انا رجعتها بالعربيه هاديه. هنايا كاين البروشور التفاعلي، هاد البروشور التفاعلي غادي تجي غتدخلي هنا. هذه هي كنظن الطريقه الاسهل انكم تاخذوا بها المنتجات اللي بغيتو. فغتختاروا ما بين الكتالوج والفلاير على حسب شنو غتاخذوا. انا انت هنا غادي ناخذ الكتالوج، ندخل لهاد الكتالوج اللي هنا. اذا البنات سمحوا لي مشات ليا الكونيكسيون. المهم هنايا ملي غتجيو غتدخلوا البروشور يعني الكتالوج. انا غنعطيكم هنا مثال في واحد الفيديو. مرحبا. فملي غتدخلوا تشوفوا المنتجات اللي غادي تحتاجوا. فهنا كيف كتشوفوا غادي نحاول نوريكم. بحال مثلا هنا مثلا عجبكم هاد الكريم مثلا وهما اللي بغيتو غتجيو فين مصور هاد بحال الشاريو صغير. هاد البلاصه هنا غادي توركوا عليها وغادي تشوفوا الكود ديال المنتوج اللي بغيتو، غتوركوا على داك الكود ديالو وغادي تاجوطا عندكم في الباني اوتوماتيكمون. ومن بعد غدوزوا لنفس المراحل، غادي تونغيستريو لا كوموند وغادي تكونفيرميوها وغدوز لكم لا كوموند. يعني حتى هاد الطريقه سهله بزاف بلا ما تبقاو تاخذوا في لي كود وتعاودوا تنقلوهم وهذه وهذه. فالبنات كانت هذه هي الطريقه اللي بغيت نوريكم واللي انا شخصيا استفدت. البنات كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم. كنت نتمنى انني نكون شرحت لكم مزيان، وكيف قلت لكم غنخلي لكم الرابط ديال السيت ديالهم، وغنخلي لكم حتى بعض المهم الرقم ديال البنت اللي كتقيد البنات. وراه تقدروا تلقاو حتى في لي كومونتير الا كانت شي وحده بحال هكا كتقيد البنات راه تقدر تخليها لكم في لي كومونتير. واللي بغات تقيد راه غنخلي لكم الرقم في صندوق الوصف، وها هو غنكتبو دابا نيت غيكون هنا غيطلع لكم على الشاشه. اللي بغات تقيد صيفط ليها. وبالنسبه لهاد العروض زعما حتى ولو انكم ما تكونش عندكم مثلا باغي غير حاجه ولا جوج، تقدر تشوف شي حد اللي معك في العائله ولا هادي اللي حتى هو غياخذ نفس الحاجه وتجمعوا بجوج تاخذوهم وتستافدوا بقل. يعني عرض زوين بالنسبه للبنات اللي باغيين غير يتقداو، حتى البنات اللي بغاو يخدموا. فكنظن غادي تلقاو انه كاين، لان هاد المنتوجات ديال افون معروفه بلا كاليتي ديالها ومعروفه بزاف الحوايج، فكنظن غتمشى لكم.
انا شخصيا بعدا العطور ديالهم كيحمقوني، واكيد غندير لكم فيديو خاص على العطور ديالي من افون، و وغنقدر نحط لكم حتى فيديو ان شاء الله على بعض المنتجات اللي جربتها من عندهم وعجبوني بزاف. وكاين اللي كل واحد والذوق ديالو، يعني ما يمكنش كلشي غادي يعجبك وما يمكنش كلشي غادي يجيك زوين، فكاين اللي عندهم زوين وكاين اللي عندهم نص نص وكاين اللي خايب يعني غنحاول نبارطاجي معكم بعض المعلومات اكثر ان شاء الله. تسناو الفيديو الجاي، وشكرا بزاف للمتابعه، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.